واش لاحظتي انك غير كتكحب في المسجد كلشي كيبدا يكحب من وراك، اللي بدات القدام كتسالي اللور، ولا بدات اللور كتسالي القدام، تقدر ما تساليش كاع، بحال تكون كانوا كيتسناوك غير تكحب، لدرجه ان الشيطان كيولي يوسوس لك كيقول لك غير كحب راه غادي يتبعوك. واش هادشي لاحظتو غير انا بوحدي ولا كلكم رديتوا البال لهاد الظاهره هذه؟ راه حاشا ولله واش نكونوا كنستهزئوا بالدين، راه غير ملاحظه من بزاف الملاحظات اللي لا داعي للذكر ديالهم باش ما ندخلوش ديك الخانه ديال غيطلع لك شي واحد يقول لك واه انت داخل تصلي ولا تصلي عباد الله، وراه انت كتصلي راه بز منك غتشوف هادشي شئت ام ابيت.